سلام، وياكم ليث يا عبد المؤمن في قناتنا كربوش TV. واليوم التحدي يا ابطال، تحدي الغنم مناد العجل، حظ الغامضة او الحلاوة القطنية، شعر بنات، شعر ستات، شنو تقولون قولوا. وراح نلعب حجرة ورقة مقص. لا حجرة ورقة مقص. اوه عبود الفايز. الجولة الأولى يا أبطال. هسه لازم يطلع لي عبد المؤمن خل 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 بصل. أنا الفايز. أحط دلة بصل. حط هواي. وهسه دوري. 30 30 30 أمودي. عسل. بداية زينة. أحط نقطة صغيرة يكفي. شفتوها؟ جولة ثانية. يا ربي ما يطلع 30. بس يا ابطال والله هو كان دا يعير، ما يصير. اكو 9 جولات وهسه دوري. بسم الله. بصل بصل بصل. الجولة الثالثة. لا بسم الله. حط دائرة. بسم الله يا ربي يا ربي يطلع تبديل. ليمون ليمون. اي لذيذ، عبالي ليمون هيك اعصرها فوقها. جنة جنة نكهة الليمون. انا هذاك التحدي طلع لي نكهة ليمون. شوفوا احط نقطة. اوه ريحته طيبة، هاي نقطتين. وهسه دوري. بسم الله. يا ربي يطلع تبديل. طبعا طلع لي نكهة البندق. اوه بندق لانها اسود. اريد يطلع اسود مالته. هسه تقريبا ماكو احد خاصر. سمني. الجولة الرابعة. يا ربي يطلع تبديل. لك والله انا عندي بنت تفاح. نكهة التفاح، هذا المكان مو مكان خير. نكهة التفاح. ولا انا مبسوط بهذا التحدي لانه متزبط. لا شلون؟ اوه وهسه دوري. بسم الله. ربي يطلع تبديل، يا ربي يطلع تبديل. اكو هواي جولات. شوفوا. مثل ما سويتوا الجاي. الجولة الخامسة. حظك تبديل. أني لسه ما راح أملي. اوه ريحته طيبة. تفاح. دوري؟ دوري. راحت بهذا. هواي طيب. ريحته طيبة. بسم الله. تبديل تبديل. تقريبا اثنين ثلاثنا خاصين. الصوت ما يصير غش ابد. والجولة السادسة. لازم يطلع لك صوت. شنو اسمه؟ طالما يعني طالما قول السؤال تاني. فانيلا يمكن تغطي عن زنجبيل. بسم الله ريحته وايد زينة. بسم الله. اي والله. وخر وخر. ربي يطلع لي عسل. لا احطها فوق الصوص حتى يختفي. والجولة السابعة. بسم الله. يطلع لي ايموجي، ما طلع لي ايموجي، اريد اختلف الشي بكيفي. ليمون. حتى الان الريحة مال الصحن مالتي وايد طيبة. ماكو امل، لازم يطلع تبديل. وهسه دوري، اريد تطلع لي الوان. بسم الله بسم الله بسم الله. يا رب يطلع لي الوان. لازم يطلع ايموجي شرير. بصل. شنو هذا الحظ؟ شعر بنات ويا بصل. جولة ثامنة يا أبطال، تدعوني يطلع لي ألوان. والله مو لازم يطلع زنجبيل. زنجبيل. شايفينه؟ لقيه. أحط لك نقطة. لا. وانت دوري. أنا يطلع لي أموري شرير. لك ايش بيك انت؟ اتمنى لي الخير. بسم الله الرحمن الرحيم. تفاح. الجولة التاسعة. بسم الله. فرجيني. خل خل. نقطة نقطتين، هاي ثلاثة، وهسه دوري. وأريد يطلع لي ألوان، أريد يطلع لي ألوان، يا ربي يا ربي يطلع لي ألوان. عادي الحظ، بس الأشياء الشريرة تعطينا إياها عمود كورونا. الجولة العاشرة، بس أنا أتمنى يطلع ألوان. يطلع لي ألوان. لا إيه والله مو زين. ما بيها، هذه قاعد يضحك علي. كافي كافي كافي. اوه مو كلها، نصها. وطبعا يا شباب هسه الجولة الحاسمة، واثنيناتنا ما طلع لنا الوان، مالته بيضة ومالتي بيضة، لازم يطلع لي الوان. بسم الله. يا ربي يطلع لي خل، اريد يطلع لي خل. الوان، طلع لي الوان. هذا برتقالي، هذا احمر، هذا اخضر، وهذا شي دوخ. اختار برتقالي وشكرا. اخضر اخضر، اختار اخضر. لك شنو اختار؟ لا هذا شنو؟ اختار احمر. اسود. wow. اوه صارت كيكة. A few moments later. واهلا وسهلا فيكم يا ابطال كرموش TV. وهلا بلا اجى دوري، دور الحكم، من شان احكم بين محمد ليث وعبد المؤمن من ناحية الشكل وطعم حجم والعمل، ومن ناحية برهم لوالدينهم كمان. راح اخذ بعين الاعتبار كل هاي الشغلات. وهذه خلطه محمد ليث وهي خلطه عبد المؤمن، بدنا نشوف مين راح هلا يساوي لنا اكوس واكبر غزل البنات. وراح نبدا مع عبد المؤمن. طبعا خلطه عبد المؤمن هي ما طلع له صبغة للاسف، لونها هو اللون الابيض، فيها فانيلا، فيها نكهة الفانيليا، نكهة طاغية عن الخلطات الثانية. وبعد ما حطينا مكيال واحد انا اشغلها وبنجي بنشغلها هلا. بسم الله. هلا دور عبد المؤمن. في فانيلا هلا، وفيها فانيلا وريحة الفانيلا كل الزينة يا ابطال كربوش TV. وبنصحكم تجربوا هالتحدي بالبيت مع اطفالكم. يلا يا عبد المؤمن ابني لنا شعر البنات. ما شاء الله يا عبد المؤمن، ما شاء الله. بلش بعبد المؤمن يعطي انتاج. ما شاء الله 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 يا عبد المؤمن كبرت. ما شاء الله ما شاء الله عم تنفج. ايه يا عبد تسجيل عبد المؤمن. ايه يا عبد المؤمن ما شاء الله ما شاء الله، حسها عم بتطير هيك. يا الله يا الله ما شاء الله. صفقة لعبد المؤمن مرة ثالثة. الله يا عبد المؤمن، شلون سويتها؟ ما شاء الله كلش قوية، كلش زينة، كلش كبيرة، كلش كبيرة يا عبد المؤمن. ما شاء الله ما شاء الله. اساعد عبد المؤمن شوي، اساعد عبد المؤمن شوي لانه صارت كثير كبيرة على عبد المؤمن. wow ما شاء الله. شو هذا؟ هذا حظي والله، حظك كلش زين يا عبد المؤمن. هاي شعر البنات او غزل البنات مع عبد المؤمن. لنشوف هلا طعمته. رح اتذوق انا طعمة. طعم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. wow الله رائحته. ذوق لا يذوق. wow جوقتني عبد المؤمن. اكلناها لذيذة. طعمة الفانيلا. هو في نكهة ثانية ها، بس طعمة الفانيليا مغطية. اجا دور محمد ليث، نشوف عمله. شجعوا لمحمد ليث. وهلا رح نحط له لمحمد ليث من خلطته الشرشبيلية. هلا ايه ما شاء الله بلش العمل، بلش الانتاج. شجعوا لمحمد ليث. ما شاء الله النسيج نسيج، الله تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله، والله كلش حلوة كلش زينة، بس للاسف فايحة منها راحت صوص. الصوص. استنى ايه بس طلع لي صوص، هو طلع لي صوص وبصل، طلع له صوص فعلا ريحة البصل وزنجبيل يمكن طلع لها كمان. لا هو طلع زنجبيل. ما شاء الله والله كمان تكبر كلش كبيرة. جمع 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 جمع. يا يلا يلا. شجعوا لمحمد ليث، شجعوا له. شو مين نحن اكواس عبد المؤمن لمحمد ليث. اي والله قد حلوة، كلش حلوة كبيرة. وهلا اجا بقى ندوق عمل محمد ليث، واعطوني رايكم بعمل محمد ليث، مين عجبكم اكثر؟ محمد ليث لعبد المؤمن غزل البنات؟ بصل، رائحة البصل هون، رائحة البصل كلها مو زينة، رائحة البصل مخربة مخربة عمل محمد ليث. لكن فيها اللون الاحمر، هو اللون كمان نزل وراح نتذوق هلا. هو اللون الاصلي هذا. تعال ندوق. وللاسف يعني نحن عم ناكلها عم نخربها، يعني ما عاد طوعني قلبي. طعمها مقبول، مو كله سيء. انا ما قدرت. عبد المؤمن ما قدر، هو ما قدر لاغراض ثانية طبعا، انتم افتهمتوا علي مو هيك؟ مين يريد يساعدنا ياكل؟ اني. كل انت. طيبة؟ لا. لا ليش تاكل؟ مقبولة. وقبل ما اعلن النتيجة يا ابطال كربوش TV، بطلب منكم توصلونا لل 100,000 مشترك. والنتيجة هي تعادل. تعادل. تعادل، يحيى التعادل. يحيى التعادل. bye.